سلم دياتك على القهوة عمري. ايه والله يا بنتي انا حطيتها هون بايدي، إيه عم بتضيع، لبين ما اشرب قهوتي بدور عليها ما بلاقيها، خلص هيك اعمل لي. ايه سمعتك عم تحكي على التليفون بس ما عرفت مع مين. ايوه عم تقولي لا انه بجيب حماتي وما بجيبها وبشوف وما بشوف، ما بعرف، ما فهمت عليكي مثل العاده. مرته لقدري والله. ايه ايوه ولدان جديد ما صار لها زمان، جايبه توم صبيان. ام محمد قالت لي جايبه توم صبيان، بدها تروحي على المباركه؟ ايه روحي، ايش عليه؟ اخذتي اذن العصام؟ ايه خلص. لا لا بنتي انا ايش بدي؟ روحي. انا لا ما خرج اروح، ايش بدي؟ شوب نار الهيب بركي وهذا ضل مدلية اجري اجري يوجعوني. بنتي انا ما بقى بخرج لا روحات ولا جيات، روحي. ايوه برضاي عليك، روحي بركي بتشوفي لبنت العبودة. شوفي هاي مرته لقدري، إيه سلفتها ما شاء الله حول ما اكوسها، سلفتها كتير كويسة، بركي عندها بنات صبايا. ايوه كونوا كويسين مثل امهم. انت شوفي يلا لما تكون عايز مسليفة ما معقولة. لك روحي منها بتتسلي ومنها بتطلعي له على بنت العبودة. ايه لا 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 انا بركي ايش في وراي، لا تساوي الفطور، ما دا افطر، لا لا اليوم ما دا افطر انا، يعني هيك مع بالك من الشوب. ايوه هلا بفرم لي حز جبسة مع لفة جبنة باكلها بشبع. ايه روحي يلا ما تلتبكي فيني. بدك تقولي لها لسعاد؟ ايه قولي لها وقليها للجوزة. يي قريضة وفنة. خلاها جوزها بعدين لسعاد تروح. لك ما بخليها، بعرف انا. قال اشتهت تاخذ بنتها معها، على يجيبها لعنا، ما تعدي وتصفي. خلص البنت اتجوزت وصارت في بيته، ادعي لها الله ييسر لها وان شاء الله هيك تنبسط بحياتها ويبعث لها مراد قلبها. اخدي وعيتي هي وجوزها. ليش؟ ايش القصة؟ بده ولد؟ حسبي الله ونعم الوكيل. هي ذنبها؟ لك يا بنتي الولاد طعمة من رب العالمين، ما اختلفنا، هو كبير بالعمر وبده يلحق يجيب لكم ولد، بس خلص رب العالمين ما قسم. خديها على الدكتورة، خلص بس تجي لعنا خلي تاخذ اذنه، اذا خلاها عودي قومي خديها على الدكتورة خلي تشوف. ليه ايش نساوي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. شوعت برتاح، لا نجوزناهم بنرتاح ولا نبركناهم عنا بنرتاح. الهم البنات للممات يا ربي دخيلك، حسبي الله ونعم الوكيل. والله وهم الصبيان، والله وهم الصبيان، كل واحد بنق من طرف. ما بدي احر حالي ولا بدي افكر خيتو، يصطف لي وش بدي انا؟ ليش بحر حالي وببرك بصفر وبفكر وباكل هماد وباكل هماد؟ اي والله تعبت، كبرت، كني انا كبرت كتير والله، مع اني لساتني صبية. يعني شقد بطلع عمري؟ لك انا شقد بطلع عمري؟ انا وجاي بتعرفي شقد عمري؟ والله ما بقى اتذكر شقد عمري على المزبوط. عجب 60، عجب 65، 67، بالله 67، لا مو 67، انت الثانية، لك لا بحيطان 62 على ما اظن. المهم هلا ما بدنا بالعمر، ايش لنا في العمر؟ روحي البسي وروحي يلا قوام. بتقلي قد عمري؟ قال انا 67، انت بتطلعي 40 50. قال انا عمري 67 سنة، يا موج بتحب تكبرني. يمكن بابا بطلع عمري 62 يمكن. استغفر الله العظيم، استغفر الله. وين ملبسة الأولاد ورايحة خيتو؟ إيه بعرف انت هتروحي الاستقبال، الصبيان ليش ملبستيهم؟ تاخديهم معك على الاستقبال؟ ها عند عصام. لك بنتي بلالك يا عيفيهم عندي أحسن لك. شوفي فطومة خديها معك، هلا هيك صار ايش شو صبية بتبرك جنبك، بس الصبيان لك بنزل نخر فيكي، الله ما تشوفي غير دق لك، عذبوني هلكوني مرمروني، انت مشان تتهني عيفيهم عندي، انا لا بدق لك ولا شيء. تصطفلي متنازقين، ايه على راحتكم يا بنتي، انا ايش بدي؟ ايه يلا دي روحي، الله معك. عرفي تنقي البنت، اذا شفتي لنا بنت كويسه العبوده، ايه دي روحي. شو لك بنتي؟ اللهم صل على سيدنا محمد. لك بنتي ما في نظر؟ بدك تشوفيها بس تكون حلوة مقبولة، نحن ما عم نقول فائقة الجمال بدنا إياها، إيه ومقبولة، بس بدك تعرفي مثلا هي بنت مين، حبابة عاقلة، لا مبينة سعدانة، ايوه من بنات هذا الجيل هلا الطالع يا لطيف، ما بيعجبه العجب ولا صيام برجب، يعني هيك شغلات ما بتعرفي. طيب هلا انت روحي شوفي لنا شكلها، اذا عجبك تجي بتحكي لي، بعدين بنقرر. اهدي روحي اتكلي على الله. اهم شي تعرفي من بيت مين. اهدي روحي بعمر الرحمن، حاسبي امك، روحي اهدي روحي الله يرضى عليكي. خلي لي الصبايا انا يامو، خلي لي مسبلة شعرك، خلي لي شعراتك المسبلين. ايه روحي بالبقلك عمري، ما تحطي لها شي على تمها، طلعي ايش حيطي لها على تمها؟ لك عيب بنتي عيب، عمرها 10 سنين هي تحطي لها على تمها عمرها. روحي لهنا امسحيها، روحي عيب الله يرضى عليكي، ما بصير بيحكوا عليكي بعدين بيقولوا لك بيقولوا عليكي نص مرة. دي روحي امسحيها. اهلين بنتي، الله يرضى عليكي ويحن عليكي. لك وينك ما عدتي بينتي ولا عدتي شقشقتي علي؟ لك ما بتقولي امي الصايبه؟ تاركتيني ورايحه، رايحة انا تاركه هالدنيا وماشية. ايوه وبقى هداك الوقت تحسري على امك. ما بكفي اخواتك الصبيان، شوفي عفتن على راحتهم ايش قصل لهم، اشتهيتهم نهار يرفعوا سماعة التليفون ويقولوا لي شلونك امي. ايه ايه رايحة، تاركتكم ورايحه، ما حدا دي خلت في الدنيا، كلياتنا نروح. ايوه بس كل واحد بالدور. لك بنتي، لك انا بتروحم فيكي اذا جيتي، يي لكان عرق قلبي انتي، بتروحم فيكي، بتجي بشوفك ببرك معك بحكي لي كلمتين ثلاثة، بجي اخوك الثاني. لك انا ما بحس حالي، بتعرفي انا احس حالي يتيمة يا بنتي، لا اخوه ولا اولاد الحمد لله، لا اخ بيسال علي ولا اولاد بيسالوا علي، الحمد لله رب العالمين. يعني منيح في هالتليفون بقى اسمع صوتك فيها، إيه ساكنة جنبي وما بشوفك بقى. ايوه بكره بدها تجي؟ ايه دي لا اشوف شلون بكره بدها تجي، بدي اشوف. ايه يلا سلمي لي على جوزك، قولي له قال امي بتسلم عليك. ايه قولي له بفهم لحاله، قولي له حماتك بتسلم عليك. يلا ده خاطرك خاطرك، هلا روحي الله معك. لك ترحمنا برحمتك يا رب. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، ما بقى اعرف وين وصلت. عم بخربط عجب هون، لازمني دبوس انا، هي هي اللقاطة. ايه لازمني مشان ما اخربط. استغفر الله العظيم. ايش بك؟ مبين عليكي بكيانة. عصام بكاكي؟ ليش؟ مشان الاولاد؟ ما والله عرفت، والله عرفت، قلت لك، قلت لك لا تبعتيهم بده ينخر عظمك، ما بتصدقي، ما بتسمعوا كلمة. ايش ساوى؟ ياي تشرك له الطلبية. لك يا بنتي هدول اولاد صغار، صغار، 6 سنين و7 سنين، هدول بفهموا؟ ايه ما فهمانين، حسبتهم قالوا عم ساعدوا ابوهم. حسبي الله ونعم الوكيل. رضيتيه بالاخير؟ ايه الحمد لله. يا وقت الحرة كان خلصان؟ ايه منيح، دخيلك اخرتك. قولي له انا رجعت على البيت كرمالك. يلا ايش صار معك؟ لقيتي له بنت بربك؟ شفتي البنت نفس اللي قلت لك عليها، بنت سلفتها؟ بالله يا خيتو انا بعرف سلفتها كويسة، بناتها طالعين إلها. كم بنت عندها؟ هدولك مجوزات؟ ايه مجوزات، بقى يعني هاي الفرد بنت. ايوه ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد. والله على وصفك اتوفقنا معناتها. ايوه هلا انا بعرف جوزها حرام، جوزها ما في مثله، اخلاق وادب. هلا سلفتها انا ما كثير بعرف لسلفتها، انت شلون شفتيها؟ ما اشبه شيء؟ مو بالشكل، بالمعامله، يعني حديثها حلو، شلون وقت القطي قطي لها شي تنخطب؟ بس شفتيها؟ هلا انا بحكي مع شو اسمه مرت قدري، بكره بحكي معها او اليوم بالليل. ايه بنحكي معها، بنقول لها شفنا بنت سلفتك وعجبتنا وكذا، بنشوف ايش الله بيسر علينا. ده ان شاء الله يا رب. براحة ام محمد، لك انا بعرفها ما لها قادرة تمشي، ايش نزلها؟ بالله هي وكنتها بنت ابنها معها كمان. ايش على خيتو؟ الله يهنيهم. ما عدت لعندي هي بالعادة، ايه كل ما نزلت بتعدي، ما عدت، مدري اندق الباب وانا ما سمعت خيتو، ما بعرف بقى كمان. ايه اجريك عم توجعك؟ ايه يا خيتو لبستي لي كعب هالطول طوله. رقصتي؟ والله مع مين رقصتي؟ مع سلمى؟ ايوه. ايش عليه؟ بركتي معهم. لأنه ما بتعرفي حدا كني انت هنيك، ما في غير ام محمد. منيح اجت هي وكانت تبركي معهم تتسلي. الله يهنيها خيتو، الله يهنيها يا رب ويبارك له. شلون شفتي النتو؟ ما شاء الله حلوين. ايه الله يحميهم ربي. لا لا كلهم كويسين، شوفي لانه قدري كويس، عرفتي؟ والكنه كمان كويسة. الولاد لمتى تطلع؟ لا امهم وابوه. الله يهنيهم، الله يهنيهم، وعقبال عند سعاد ان شاء الله ربي تجيب ولد وتعملي لها استقبال وتفرحي فيها باذن الله. اهلين عبودة، اهلين نظر قلبي. قول ان شاء الله. بروك عم تقول امك شافت اليوم بنت كويسة وقال حلوة ومهضومه ولايقه وبيضه وشقره هيك، قال عيون الزرق في وجهها. مسويات احكي معهم، ما بتعرفوا، ما بتعرفوا. هذا قدري ما بيشتغل بالحاره، لا لا هذا قدري بيشتغل ما بعرف وين، هنيك محل المعامل. ايوه عنده معمل قطن كني، والله ما بعرف، بس على ما اظن عنده معمل قطن. إيه اخوه بيشتغل معه كمان، بنت اخوه لقدري. ايوه لنشوف، لسه بدنا نحكي معها، بدنا ندق لها تليفون. قلت لها المسويات هلا تكون المخلوقه ما فاضية، مسويات بندق لها، بنقول لها اعطينا رقم سلفتك. ايوه مشان نحكي معهم، مشان الخطبة ولنشوف عجب جوزه ما بجوزه. امك ما فتحت تمها، امك بس شافتها. ايوه لك ابني ادعي الفيه خير الله يقدمه. الو السلام عليكم، شلونك روحي، ايش اخبارك؟ انا ام رضوان معك. ايه حماتة لنوجه. الله يسلمك، الله يسلمك، الله يوفقك يا رب، ان شاء الله مبارك ما عملتي ويتربوا بعزك ودلالك، والحمد لله على ايامك بالسلامة. الله يسلمك روحي، الله يسلمك. والله عم بتقلي الله يسلمك ويحفظك، عم بتقلي نجوى بالاستقبال انه شافت بنت سلفتك. ايه ايش اسمها؟ سلوى؟ ما شاء الله ما شاء الله. ايه بتخطبها من امها؟ ما في مشكلة. ايوه ان شاء الله يا رب يتم النصيب بيناتنا، والله نحن عم نخطب له لعبودة. ايه لابن ابني، ابنه لنجوى. ايوه ايه والله عمره 24 سنة الشاب. ايه لا بيشتغل بورشة نجارة. ايه والله نجار موبيليا. ايه لا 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 السكنة لحالها، لا لا السكنة لحالها، نحن ما خرج نسكنوا عنا، بيتنا صغير وما في إمكانية، لأنه بتعرفي أنتي في أولاد وهيك فصعب علينا. ايه فأنا سكنه لحاله. بتحبوا تسألوا؟ طيب طب شوفي اسألي سلفتك إذا موافقة ابقى أعطيني، ابعتي لي رقمها. ايه ولا أحكي معها، ما في مشكلة ما في مشكلة، بانتظارك أنا. الله يسلمك الله يسلمك. اسمه عبد الرحمن. ايه بس نحن كلياتنا بنقول له عبودة. ايه بس هو اسمه عبد الرحمن بإذن رب العالمين. الله يسلمك الله يسلمك. أهلين روحي، الله معك، مع السلامة مع السلامة. حكيت لكم معه؟ لا لا قال ما عندهم مشكلة وبتخطب بنته. ايه قال ما في مشكلة أبدا، بس سألت شفت على عمرك، سألت على عمرك وإيش بيشتغل، قلت له وإنه السكنة لحالها، هاي فورا قلنا لها سكنة لحالها. قلت لها تروح تسأل سلفتها إذا مشي الحال بدها تعطينا رقمها، بنقعد بنحكي مع السلفة بنشوف إن شاء الله بيسر علينا. إن شاء الله خير يا رب. مع مين كنت عم تحكي؟ مع مرت قدري؟ ايه بالله بعتت لك الرقم؟ ايه منيح، معناتها في قبول. ايوه ايه موافقين. ده اتكلي على الله، دقي لهم، دقي لها احكي معها، لك قولي لها انه نحن شفنا، قولي لها انت انه شفتي بنتها. ايه قولي لها انا لما كنا بالاستقبال انا شفت لها بنوتك وعجبتني، عم بخطب لها لابني. ايوه قولي لا إذا في مجال نجي نشوفها ايمت بتحبي، والله هي بتقول لك بعدين التفاصيل. لكن خلينا فورا ناخذ موعد نروح نشوفها. ايه ده نشوف ايش الله بيسر. يلا اتكلي على الله، دقي لها احكي معها. انا ادق لها؟ دقي لها انت، مو انت الحماي. يلا دق. ايمتى اتفقتي بعدين تروحوا تشوفوا البنت؟ يوم الجمعة؟ ايش علي يوم الجمعة؟ يعني بعد بكرة. الله يتمم على خير يا رب. لا لا انت ايش تروح معنا تساوي؟ لا ابني اول شي بنروح انا وامك وعمتك. نشرب فنجان قهوة عندهم. ايش ناخذ له؟ لك ما ناخذ معنا شي، نروح نشوف البنت بالاول. يولي ايش بدنا ندخل معنا؟ لا لا انا وامك وعمتك بنروح بنشوفها، عجبتنا ما عجبتنا، ناسبتنا، حبونا، دخلنا لقلبهم ما دخلنا لقلبهم، هاي الامور، وبنحكي بالتفاصيل. ايوه هلا في منهم ما بيحكوا فورا بالتفاصيل، ها بتعرفي ايش بيقولوا؟ والله عن جد بيقولوا خلي يشوفوا الاولاد بعضهم، ابقى هداك الوقت بنحكي. كمان بتصير بإذن رب العالمين. خلينا نروح نشوف. لا لا أنا ضروري أروح. لكن حبيبتي هذا عبودة. ايوه بدي أروح أشوفها بإذن الله. آخ يا بنتي والله توفقنا، ها يعني تعبنا وروحتنا وجايتنا ما راحت على الفاضي. يا ابني بس صارت اجري توجعني. هي بيركة ومدلي اجري. اي والله لحقوني بقنينة مي. قنينتي وينها؟ ما عدت شفتها، كسروا لي اياها. ايه معلش مكسورة من زيادة بتتعبى مي. ارجعي جيبي لي وحدة جديدة برضاي عليك يا خيتو، انا ما بحسن بلا القنينة، كل شوي اصب الكاسة اشرب وبدور على الكاسة ما بلاقيها. بدي قنينة مي جديدة. ايوه ما بدي اياها ملونة ما ملونة، لا لا ما تجيبي لي اياها ملونة، لون واحد. ايه ايش انا صغيرة لك بنتي، جيبي لي اياها مثل تبعات اولادك. ايه المهم بروك احكي لك. شوف عبودة، البنت سبحان الذي خلقه وصورها، اللهم صل على سيدنا محمد، بتقول له للقمر هيك زح روح وقف على الزيق تقبرك انا محلك، قد ما هي حلوة سبحان الذي صورها، عليها مبسمة بغرف القلب. لا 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 البنت ما عليها حكي، طاول طاول. ورجيناها صورتك. شوفوا هو نحن وقت ورجيناها صورتك انا طلعت في البنت اعطيتها ابتسامة، معناتها في قبول. ما تعجبها روحي صح له. إيه عليك مبسم وبغرف القلب، لك لفة دقنك ما احلاه، خلي لي قلبك ونظرك. ما تعجبه، لا اعطيتها ابتسامة شفتها، بس هي هيك عملت هيك ورجعت التليفون. يعني حرام. شوفي انا في ملاحظة بس وحدة عليهم، هن حرام. شوف الجماعة ما في مثلهم. ايه وكرم ميت السلامة واهلا وسهلا. شوف بيتهم عادي، بيتهم مثل بيتنا متوسط، لا الزنقلة الفخفخة ولا انه طاول. ايه لا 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 جماعة بسيطين عاديين. يعني انا بس حسيت لك انه الام والبنت فيهم شوفة حال. لا شوف مو قصة شوفة حال، قصة انه انا بعرف بنتي كويسة. ايوه انا هي ما حبيت هالنقطة فيهم. ايه في هيك شمرة. وبعدين شوف طول ما باركة انا بنتي مدللة، انا بنتي مدللة، انا بنتي ما بتشتغل شي في البيت. قلنا لها نحن منديرها ما هي مشكلة. نطت امك قالت لا انا لما كنت اول ما تجوزت ما بعرف شي حماتي دارتني. هذا الجيل حماته تديرها. المهم انا قلت ايش بدي يا ابني، شوي شوي بتتعلم، معلش ما حدا خلق من بطن امه معلم. ايوه قلت ما توقفي عند هالنقطة هاي، مع انه يعني دقرت فيها بس قلت يلا ما هي مشكلة، لانه اللهم صل على سيدنا محمد يعني ما رح يصح لك اكوس من هيك. لا لا البنت ما بقول لك ولا غلطة ولا غلطة. وعيلتهم اكابر محترمين. لا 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 مسموعيات ابوه كثير كويسة. قال لي ابوك، قال لي مسموعياته اخوه لقدري عبد السلام، قال لي مسموعياته كثير كويسة. يعني ايش بدنا احسن من هيك يا ابني؟ بس ما قلت لك انا هاي النقطة دقرت عليها وبس، ولا ما تبقى كله ممتاز. سلمى مدي راسك روحي، شو عمري؟ الله يرضى عليكي ويحن عليكي ربي. يي لك هي بعت لك طقم الكاسات. ايه انا موصيت على طقم كاسات، لما موصيت كنت على طقم كاسات. ايه قلت بس تنزل هذا لانه بلور ما حسيت تنزله مع اولادها. يلا يلا جاي نجوى تاخذهم، روحي روحي نجوى خذيهم. قليل ايه قليلة لنيتك انا هلا شوي وبطلع لعندها. خلي لي قلبك، الله يرضى عليكي روحي، خلي لي الصبايا انا. ايه والله ما صلي على النبي على الضحكة ما احلاها. ايه بقى يا ابني، لنشوف ان شاء الله. قال بيحكوا مع الاب وبردوا لنا خبر. بقى لنشوف ان شاء الله بيسر علينا. خلص هلا نستنى ليردوا لنا خبر. خلص قوم روح انت على شغلك بقى، ما بقى في شيء لسه. إيه لك تعضامنا من وقت ما قلت لنا دا اخطب. هي انا طالعه عند ام محمد، هي ما بتحسن هلا تتعرف ايش التفاصيل. ايه بعرفها ما بتقدر. يلا قوم انت روح على شغلك، يلا قوام. وانتي قولي هاي الطبخة كلها تطبيق، ما خرج لا اساعدك فيها ولا شيء. ايه يلا ده لك بعدوا عني. يي كله بشبط فيني بديروا معناتكم، خيطوا علوا عني، داروا لحالي. تعي طلع اولادك نجوى. خلصتي طبختك؟ الله يرضى عليك ويعطيك الف عافية. ايه ولا طولت عند ام محمد، لك ما بقى تخليني انزل. ياي بركة الله. اقول لها بدي انزل بقى حاج، تقول لي لا خليكي، لا خليكي. اخر شيء قلت لها خيتو رح ادى المغرب. ايه عادت خلتني انزل. زاوية هيطليه سكبت لي صحن، بركة اكلته كله قد ما طيبة طالعه معها، والله شهدني عليها. نساوي لنا نحن اكله هيطليه. ايه ما شاء الله حولها، هي سلمى مساويتها. ايه قال هي سلمى روح قلب الحلويات ومع حلويات وهيك اكلات، يعني شغلات بسيطة يعني قال بتساويها. قلت لها بركة الله طالعه منظومة معها، تقولي صار لها 10 سنين بتطبخ، يعني بتساوي هذا هيطليات ومهلبيات كثير طيبة، نجحانه معها كثير كثير. ايه وحطت فواكه وساوت قهوة، وبترجع تقول لي تحبي الله يا خالي خليكي عنا، تحبي الله يا خالي خليكي عنا. ايه والله كثير انبسطنا، ما اشبه شي مزوحيه. ايه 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 لا ملقشانيين، انا بحبها لكنت لام محمد، كنت لام محمد مثلك عاقلة حبابة ستايه. ايه خلي لي قلبها. وبنتها اللهم صل على سيدنا محمد هيك عم تغلي على الارض. ايه بقى مشان هيك طولت عندهم. ايه والله. مين عم تقول لك؟ ام سليم؟ ايه ردي عليها، بركي ان شاء الله مشي الحال. ان شاء الله هيدا تصير حماتك باذن الله. خلص اسكت، لك خلص اسكت شوي ولي نفهم المرأة. ايوه استغفر. ايوه لك قصر كان يمشي الحال. ايه الحمد لله، يعني وافقوا يجي يشوفه. ايه بإذن الله. ايه متى اخذتي موعد؟ يوم الخميس، يعني بعد 4 ايام. لك ابني مو دوبن، بركي دي عزلوا، بركي في عليهم شيء، بركي دي يعملوا نزلة سوق، البنت مو تزبط حالها تشتري لها شغلة تلبسها قدامك. لكن وانت كمان ايه اذا ما عندك شيء كويس ها ابني دير بالك تلبس ايش من كان. ايوه النظرة الاولى كتير كتير ضرورية. ايه الطقم لك لا لاش الطقم، لا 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 تنطقم. بنطلون جينز، ايه خدوا بنطلون جينز كاشف، بتحب فوقه قميص، بتحب فوقه كنزة، بس الكنزة لياقه اتقل، ما تشتري الكنزة قطنة مسفسقة. ايوه ايه واشتري لك هيك خفافة كويسة منظومة. ايه وعندك روح عند الحلاق كمان هيك زبط لي دقنك. ايوه هيك قلب لي شعرك على ورا، يي ان شاء الله بتقبر قلبي، بخبخ لك هيك عطورات. ايوه بإذن رب العالمين ان شاء الله. مين بدها تقولي دي روح معنا؟ على كيفك يا بنتي، على كيفك، انا وانتي وعبودة، بس بدك انا وانتي وعبودة ما ناخذ حدا معنا، خلي ياخذوا راحته، ما يكونوا كتار. ايه خلص ان شاء الله. ده بإذن رب العالمين. الله ييسر لك يا ابني، بس لازم اختي تكون معنا. ها انا عم بقول لك لازم سعاد تكون معنا. لك يا بنتي يعني خطبة اخوها، ايوه ما تكون حضرانة. احكي انت مع صهرك، ايش بك؟ انا ايش بدي احكي معه؟ لا يا لا انا ما بحكي معه، لا لا انا انت ايش دخلني احكي معه؟ يا انت يا ابني، بس بلا ابني مشان ما ينحط تحت الامر الواقع او يقلب وجهه او يصير شيء. انت بتدقي له، بتقولي له لصهرك الله يرضى عليك يا ابني، ايوه انا بدي سعاد تجي لعندي لانه ناخذ اخوها على الشوفه. دقي دقي احكي معه قولي له هلا يلا لسه في 4 ايام، بكره خيته بكره دقي له. ايه ده لنشوف ان شاء الله بيسر معنا. يا ولي راسي شتالة. ترجعوا تسووا قهوة مرة تانية؟ لا أنا لا تحسبوا حسابي، حاضر شربت قهوة اليوم لشبعت، مرتين سووا لنا قهوة. وقول اشربيه ما وصل ما اشربه عيب. لا لا لا، ما في داعي اسالك روحي عن رايك، واضح رايك. شفتها للبنت وغميت، ايش صار لك؟ ياي اغمزه من هون يا ابني واشده من هون، لك اسكت. ضحكته صارت لورا دمي. ايش بركت عم تسأله؟ شقد عمرها؟ برك سألها شقد عمرها، ايش اسمك؟ ياي ولا ما توقعتك هيك يا عبودة. لك مش الحال ابني، طلع عليه، طلع ضحكته. بقول لك شافها وغمي، خلص ما بقى ينكشني، يقول لي ناني. لك خيي والله فهمت ما راح تطير، يرجع يقول لي ناني. بس يا ابني حقوقهم غالية، أنا عم بقول لك. قالت الأم عيفونا كمان نهارين لنشاور الأب ونشوف البنت، يعني إنه ياخذوا رأيها، يشوفوا إذا موافقة ولا ما لا موافقة، بس أنا بقول موافقة، هيك مبين، قلبي حسسني إنه موافقة، بس هن يتدللوا علينا. قلت لك هدول هيك طبعا ما بيعطوك فورا، ما بفرجوك إنه نحن قاتلين حالنا، بكونوا هن قاتلين حالهم. إيه فيهم هذا الطبع، ها انتبهوا. الله يقدم الفيه وخير. ايه والله اخذ معه. انت ما شفته وقت اللي اجى ابنك من الشغل؟ انت ما شفته، انت كنت بالشغل. لا لا، جاب معه بوكيه ورد واخذنا نحن معنا حلو، قلت له ما وصلنا ندخل ايدنا فاضيه. ايه بس على حسابك سجلنا الحلو. هو سجله على حسابك، ايش بعرفني؟ ايه والله لك الله يرزقك وتجيب له دخيلك ان شاء الله خير. هلا بالحسابات، هلا شوفي على حساباتنا صار لها 5 ايام وما ردت خبر. اليوم اذا ما بترد خبر هي، ها شفتي خلاص ما حكي، كنا عم نحكي. اذا اليوم ما بترد خبر ردي ردي اسكتوا. وافقت، وافقت العروس، طرقي لك زلغوطة، يلا قوام زلغطي، خلي لي قلبه. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. احكي بالحقوق، ايه بنعملنا نروح لعندهم تاني وبنحكي بالحقوق، ما هي مشكلة ان شاء الله. منى نقرا الفاتحة؟ ايه لكن شوفي بتفصلوا الحق والملاك والجيز وما بعرف ايش، كل هاي الشغلات الامور قبل ما يروحوا الرجال. لكن ايه ما بصير، لا لا لا، بروح الرجال بكون في اتفاقية، متفقين وموافقين على كل شيء. بتروح الرجال بتحكي، بترجع بتعيد انه نحن جايين نطلب ايد بنتكم على سنة الله ورسوله، الحقوق كذا وكذا كذا. هداك بقول له ايه بإذن رب العالمين، نقرا الفاتحة ايه وعلى نية التيسير. بيقروا الفاتحة وبعدين بنحدد نهار لننزل نشتري الاخواتي. هذا الاصول. ايه لكن اتفقي مع بقى، شوفي هي بكره هلا خلص، ما دام هلا سكرتي ما حلو ترجع تدقي لها بكره. ايوه هيك على رواق، وما يكون ابنك هون ولا يكون في نق فوق راسنا. ايوه دقي لها وقولي لها قد حقوقك، نحن هيك حقوقنا، شوفي انت ايش بدها بإذن رب العالمين. أنا بقول ميسرة إن شاء الله. أهلين أم محمد، لخلي لي قلبك، ادخلي تاعي تاعي، ما عنا حدا، تاعي روحي. ميت السلامة ميت السلامة. أهلين أم طارق، الله يسلمك يا رب، خلي لي قلبك. سلمى تعي روحي هاتي بوسة. مترشحة مرضانة؟ لا إذا برضانة لا تعديني، خلي لي قلبك، عدي عدي، سلامة قلبك، ما قلبك شر، روحي. ياي عم تعطس بنتي. في عنا ليمون، عصر لك ليمونتين وخدي حباية قريب، بإذن الله ما بضل فيك شيء. ايه في عنا ليمون معصور وجاهز. ايوه صبي لها صبي لها، حطي لها عليه قطرة ملح وعطيها حباية قريب. خلي لي قلبك ونظرك انا، روحي. ميت السلامة بأم محمد، بأم طارق، بسلمى، نورتونا. ايه لا الحمد لله مشي حال، ما قلنا لك ما حكينا لك، هلا من شوي كنا عم نحكي مع الجماعة. ايه مشي الحال، وشافها للبنت وعجبته وعجبه بإذن رب العالمين. هالكم من نهار نروح نقرا الفاتحة. بسم الله عليكي، ايش بك تشردقتي؟ اللهم صل على سيدنا محمد. رأيتك واسترقيتك. جيبي مي جيبي مي، هي من الليمون، الليمون لأنه حامض كني. صلي على النبي، بسم الله عليكي، ضحيها ظهرها. ايه والله عقبال عند حبايب قلبك بقى ان شاء الله، لنشوف ايش الله بيسر علينا. يعني حضروا حالكم هالخطبة هالكم من نهار ان شاء الله. ايه ابو جمعة من زمان يمكن تتم الخطبة. بقى ما بعرف لنشوف هن بدي يساووها بقى بصالة، لا بدي يساووها في البيت بقى شلون. من أول المعازيم أنت روحي، يي يي أخت أنت أم محمد، الله بيعلم والله أخته غالية. إيه لكان وكنتك، إيه كنتك بنتنا، والله أنت سعرك بسعر نجوى، والله يا أم طارق، الله يسعدك روحي، خلي لي قلبكم. ميت السلامة، ميت السلامة، ميت أهلا وسهلا.